رمضان السنة واحسن برنامج جملة في الدنيا اللي موجودين في الراديوات الكل عندي انا، ونرتاح كي نجيب حذاها. أميمة العياري، عيدك مبروك. عيدك مبروك، كل عام وانت حي بخير. والله العظيم انا متعدية من هنايا، قلت لازمني نتعدى ونقول لسحري بحري، يوسف سحري بحري، برافو، حبيت نهنيك على اول تجربه في الاذاعة وفي التنشيط. ان شاء الله بالتوفيق ليك، ان شاء الله بالنجاح، ان شاء الله يا ربي توصل لبعيد وبالك شي تولي concurrent. علاش لا؟ علاش لا؟ فماش concurrent، نحن فرد اذاعة، فرد اذاعه. لا، حتى ال concurrence نجم تكون موجودة في نفس الراديو. كيفاش شفتني اول تجربه؟ بارك الله عليك، تبارك الله عليك. مرتاح؟ لاباس عليك، جوك باهي، بتفرهد déjà، انت معناها مستانس بالفنانين، ناجح في برنامجك. عايش. donc لقيت الحاجة في الاذاعه، الخدمة في الاذاعة سهلة برشا. نتمنى لك التوفيق يوسف. كيفاش عديت العيد؟ احكي لي. باش تعملي interview؟ قول لي كيفاش message، خلي اول مرة نقلبوا الكراسي، مستانس كي نجيب حذاك نقعد في الكرسي هذاك. اي والله. كيفاش عديت العيد؟ انا كي نولي ضيفه راه. كيفاش عديت العيد؟ والله ça va très bien، الحمد لله. bon، العيد السنة مش كيما العيد الكل، donc نتصور اللي مش عندي انا كاو، عند التوانسة الكل. ان شاء الله يا ربي يكون العيد الجاي يكون خير واحسن، وان شاء الله نكونوا ملمومين الكل. اول عيد عروسه. اول عيد عروسه. اي، ايش تحبني نعمل؟ طيبت ولا هي؟ اي، اللي يقول لك طيبت الملوخيه. الله، تسمع مرتي. طيبت خبز عربي، طيبت الملاوي، تشوفوها على انستغرام زاد. طيبت الملاوي، ما شفتيش انت؟ عندي سؤال ليك اللي انت ديما تسأله للعباد، انا هو احسن عمل عجبك؟ الحرقه. الحرقه. احسن عمل هو الحرقه. لا، ساهل السؤال. سهل السؤال. عايشك، عايد على اللي تحب قدامك الميكرو. نعيد عليك انت، نعيد على ندو، على دودو، دودو تعيد على دودو، نسلم عليها برشا برشا، على toute la famille، على عائلتي، على الناس اللي نحبهم، على l'équipe نتاع IFM الكل. تحية ليكم انتم اللي قاعدين تخدموا، على لولو كجة، ايمان في ال digital، تحية ليهم. خاطر كجة لقينا له الحل اليوم باش يخدم معنا، جبنا له هكا يوري في الحلو، جبنا له. اسمعني يا كجة، هذا ال tapis نتاعي. ال tapis نتاعو même، اي جات الاستديو قالت لنا راهو ال tapis نتاعي، كيفاش تاخذوا لي tapis؟ يا خويا حضر l'habillage نتاعك، تاخذليش سي شو خيي. دلل عليك انت، دلل عليك. عايشك يا يوسف. عايشك وما محلاها. حق ال rendez-vous نص نهار المساء، جيت باش نبيع زاد l'émission نتاعي غدوه نص نهار ما ساعتين ان شاء الله. l'invité نتاعنا حاجة calibre. بالله؟ والله. مالا باش نكون مستمع انا غدوه ان شاء الله، نسمعوا اميمة العياري من نص النهار ما ساعتين. عايشك، نحن نخرجوا موزيكا وهنا راجعين.